موجودة، واحنا عم نشتغل وعم نحاول بكل اجتماع على مستوى صناع القرار انه ندفع باتجاه انه السلطة الفلسطينية ترفع طلب لانها تنضم للاتفاقيات الدولية اللي لها علاقة بالبيئة، اللي هو ثلاثة ريو conventions. فهدول حيعطونا كثير يعني فرصة للتمويل. نعم. إعلان ريو دي جانيرو. نعم، حيعطونا فرصة للتمويل. نسمع يمكن بالاخبار كل سنة billions دولار بنحط مواضيع تغير المناخ ومواضيع البيئة، بس احنا كفلسطينيين ما بنقدر نحصل على هذا التمويل لانه احنا مش موقعين على الاتفاقيات. بتمنى انكم انتم كمان يكون لكم دور في ال advocacy. مهم للمجتمع. نعم نعم، وخصوصا انه هذا الشهر، احنا شهر 6 من كل سنة بيحتفلوا فيه بيوم البيئة العالمي ب5، كل العالم بيحتفلوا ب5 June في يوم البيئة العالمي. وكان هذا السنة الموضوع الاساسي هو عن تغير المناخ وتاثيره على البحر، فكان الرسالة الاساسية هو ارفع صوتك لمستوى سطح البحر، لانه مش تغير المناخ مستويات البحر عم ترتفع، في دول كثير بتغرق، حيأثر لنا كمان على البحر، حيصير في تآكل لسطح البحر، حيصير في مشاكل انتم كلها بتعرفوها. وكانت الرسالة الاساسية هي ارفع صوتك لمستوى سطح البحر. شكرا كثير لكم ولحضوركم، واتمنى لكم التوفيق.